السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم كما وعدناكم غادي ندير واحد بيست اكزرسيس بالنسبة للمدرسة هيبريد على الموقع www.exomrap.com. الموقع تلقى دي اكزرسيس افيك لو كوبوجي افيك واحد الريزومي دو كور. الوغ اشنو غادي نديرو في هاد ليكزيسير؟ عندنا واحد لي كوادريبول كيتكون من زيد 1 زيد 3 زيد سي بي. غادي نجبدو لا ماتريس هيبريد بدو ميثود كما العادة ونديرو لا شيما ايكيفالون ديال هاد لا ماتريس هيبريد. هادشي اللي غادي نديرو ان شاء الله. الوغ باش نجبدو لا ماتريس هيبريد عندنا دو ميثود. الميثود الاولى وهي اننا كنحاولو اننا نلقاو هاد التعبير هذا كنلقاو بي ان اون فونكسيون دو اش ان اي ان en fonction de I1 et V2. Ça fait I1 et V2 plus H12 V2. Ça fait وهذه لقاو التعبير الآخر وهو I2 en fonction de I1 et V2. شي خاصكم حافظين. دونك هذا التعبير هذا اللي ما كتبتيه إلا مشات دونك غادي يمشي يكتب هكا. دونك ما تقدرش تبدل الميثود ما يمكنش. صافي. دونك هاد التعبير هو اللي رئيسي. دونك حنا نقلبو على هاد التعبير هذا. صافي. الوغ عندنا هنايا نسميو هادي ان مايل ان وهادي ان مايل حتى هي نسميوها مايل 2. سي تري بيان. الوغ في المايل ان هنا نبداو بالمايل ان ونجبدو ليكواسيون اللي عندنا دونك ونستنتجو شويه عليها. صافي. المايل ان كيما كنشوفو شنو عندنا في ان. دونك بلا ما نعاودو نشرحو لا مايل هادشي صافي خاصكم نضبطو في ان شحال كتساوي لنا في المايل ان. في ان كتساوي لنا اي ان زائد ان بلوس. دونك هنايا شنو كيدخل هاد لو كورون هذا؟ هاد لو كورون هو اي ان بلوس اي 2. دونك علاش اي ان بلوس اي 2؟ سي ان نوزا. دونك هنايا كيدخل لنا اي 2 وهنا كيدخل لنا اي ان. دونك لا لوا دو نو شنو كتقول؟ عندنا لو كورون اللي داخلين كيساوي لو كورون اللي خارج. دونك استنتجنا على اي ان زائد اي 2. سي بيان. دونك هنايا كما قلنا تعطينا زائد اي ان بلوس اي 2 ياك كلشي فاش في زيد 3. سي بيان. هادي بالنسبة لا مايل ان. لا مايل ان سي سامبلومون نشوفو لا مايل 2. دونك لا مايل 2. مايل 2 شنو كنلاحظو ان في 2 شنو كيساوي لنا؟ في 2 كيساوي لنا اي 2 زيد 2 بلوس اي 1 بلوس 1 كيبان هذا اي 1 بلوس اي 2 زيد 3. صافي. سي بيان. دابا انت اش كتلاحظ؟ حنا بغينا هذا التعبير هذا. دونك في 1 ياك خاصنا نلقاو في 1 واحد المعادله كتكون في 1 و اي 1 و في 2. صافي هادشي اللي بغينا. ها هي في 1 ها هي اي 1 ما كايناش في 2 وما خاصهاش تكون اي 2. دونك اي 2 غادي نجبدوها في ايكواسيون اخرى. دونك هنا بحال شي نظام. هاد اي 2 غنجبدوها في ايكواسيون اخرى بدلاله اي 1 و اي 2 بدون نعوضوها هناك سي سامبلومون. دونك هادي نسميوها معادله ايطوال وهادي نسميوها دو ايطوال. صافي. سي الوغ في المعادله ايطوال دو ايطوال كيما هذا معادله هادي. دونك غادي نجبدو القيمه ديال اي 2 وي غتولي لنا في 2 كتساوي لنا اي 2 زيد 2 بلوس اي 1 زيد 3. صافي. الوغ الطابلو كيتحرك شويه. سي بيان. دونك هادي ضربنا في هادي نضربوها في هادي زائد اي 2 زيد 3. دونك غنعملو باي 2 هنايا غتعطينا اي 2 عامل على زيد 2 بلوس زيد 3 زائد اي 1 زيد 3. سي بيان. دونك اي 2 شحال كتساوي لنا؟ اي 2 دونك اي 2 اللي بغينا القيمه شنو كتساوي لنا؟ هذا الا جبناها لهنا تولي لنا في 2 غادي نقسمو على هاد القيمه هادي. دونك مقسومه على زيد 2 بلوس زيد 3 ياك بعدا غادي نجيبوها لهنا يعني ناقص اي 1 على زيد 3 مقسوم على هاد القيمه هادي. دونك زيد 2 بلوس زيد 3.
صافي. ما تقوليش ما فهمتش هاد البارتي سي سامبل. حنا بغينا اي 2 صافي. اشنو درنا؟ هادي جبناها للجهه الاخرى ولات في 2 ناقص اي 1 زائد 3 وقسمنا على هاد القيمات هادو وعطاتنا هاد التعبير هذا صافي. الوغ دابا لقينا اي 2 غادي نروبلاسيوها في الايكواسيون الجمع صافي. هاد اي 2 هادي نروبلاسيوها في الايكواسيون الجمع. دونك غتولي عندنا هنايا ايكواسيون الجمع. هنايا شنو غنديرو؟ غنديرو في 1 كتساوي لنا اي 1 زائد 1 بلس اي 1 بلس اي 2. اي 2 هنايا غادي نروبلاسيوها باش بهاد القيمه كامله اي 2 زائد 2 بلس زائد 3 ناقص اي 1 زائد 3 على زائد 2 بلس زائد 3. دونك طويله شويه ولكن شي سامبلومون راه ساهله صافي. كيبقى على الحساب لو كتكتبو صافي. كلشي في زائد 3 ما نساوهاش زائد 3 صافي. الوغ دابا غنحاولو اننا نجبدو في 1 ها هي في 1 نحاولو نجبدو اي 1 اي 1 نحطوهم في الراسيون هاد اي 2 نحطوهم صافي. يعني غادي نشرو دونك هاد 3 هادي نشروها. دونك هاد زيد 3 نشروها صافي. نشروها هنايا اش غتولي لنا؟ غتولي لنا زيد 3 سي بيان زيد 3 وهنا زيد 3 او كاري سي بيان. دونك دابا اللي عندهم اي 1 جمعهم ها هي هادي عندها اي 1 هادي عندها اي 1 عندها اي 1. دونك شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا اي 1 عامل على هاد التعبير كامل اي 1 شحال بقى لنا هنا زيد 1 سي بيان. هنايا بلوس زيد 3 سي بيان موان زيد 3 او كاري على زيد او كاري بلس زيد 3 تري بيان. و في 2 هي هاد القيمه هادي بلس في 2 فوا هاد القيمه اللي بقات لنا وهي زيد 3 عامل زيد 2 بلس زيد 3 كما كنلاحظوا لقينا التعبير ديالنا. هاد التعبير هذا هو اش 11 11 وهذا هو اش 12. دونك هنايا بغيت تعمل عمل. دونك هنايا الا بغينا نوحدو المقام نوحدو المقام. دونك الا وحدنا المقام هنايا نشوف شحال تعطينا زيد 2 بلس زيد 3. دونك هنايا زيد 1 الا وحدنا المقام دونك زيد 1 نضربوها في زيد 1 زيد 2 تعطيك زيد 1 زيد 2 زيد 1 زيد 3 غتعطيك زيد 1 زيد 3. حنا وحدنا المقام هادي بالنسبه لزيد 3 حتى هي وحدوها المقام. دونك شحال تعطينا زائد زيد 3 زيد 2 زيد 3 زيد 2 زيد 3 زيد 3 هي زيد 3 او كاري زيد 3 او كاري ياك كلشي. وهنا ناقصها هنا موحد المقام ناقص زيد 3 او كاري. دونك كتمشي هادي مع هادي. دونك غتبقى لنا هاد التعبير هذا هو التعبير ديالنا. هذا هو اش 11 11 سي بيان. هنايا نجيو نعوضوها هنايا بلاصه هادي. دونك وحدنا المقام شي سامبلومون صافي. الوغ هنايا زيد 2 بلس زيد 3 غتعطينا هنا زيد 1 زيد 2 بلس زيد 1 زيد 3 بلس زيد 3 زيد صافي. سي سامبلومون حنا لقينا هذا هو اش 11 11 وهذا هو اش 12 سي سامبلومون. دونك غنجبدو عاوتاني لا ميم ميثود غنجبدو اش 21 و اش 22. دونك اش غنديرو؟ دونك غنمحيو هادشي لان ما غاديش تكفينا على بلاصه. دونك ولا نكملو تكفينا شوفو نقدر تكفينا. دونك لان الكلمه الاخرى غتكون ساهله شويه نمحيو هكا. الوغ اشنو بغينا نلقاو؟ بغينا نلقاو اي 2 اون فونكسيون ديال اي 1 اي في 2 سي تري بيان. غادي نشوفو في المعادله الجوجه شنو عندنا. المعادله الجوجه عندنا في 2 ها هي في 2 صافي. اي 2 ها هي اي 2 صافي. اي 1 ها هي اي 1. دونك غنخدمو غير على هاد المعادله هادي صافي. غنجبدو اي 2 وصافي غير بهاد المعادله ايطوال دو ايطوال. دونك هنايا غنجبدو بالنسبه للمعادله معادله ايطوال هنايا هي اللي نحتاجو. ما نحتاجوش المعادله اللي نحتاجو هاد ليكواسيون هادي دي ايطوال اللي سميناها. دونك حنا شنو غنديرو؟ غنجبدو اي 2. دونك حنا راه حسبناها هانت في 2 حسبناها كتساوي هاد القيمه. دونك في 2 كتساوي هنا تنشر كذا وتولي بحال هاد الكتابه هادي اللي لقيناها هنايا. في 2 كتساوي اي 2 عامل على زيد 2 بلس زيد 3 زائد اي 1 زيد 3 سي سامبلومون ياك بعدا.
دونك هذه راه هي هذه. اشنو درنا؟ نشرنا هنايا وجمعنا اي 2 بوحدها و اي 1 بوحدها صافي. حنا بغينا اي 2 القيمه ديالها، حنا بغينا اي 2 صافي القيمه ديال اي 2. دونك هنايا عرفاش كتبان هاد البارتي هادي ولا ما كتبانش؟ كتبان سي بيان. يعني هنا ان اي 2 ها هي اي 2 اي 2 حنا ها اي 2 غنجيبو هذا لهنا غتعطيك كتساوي لنا في 2 ياك بعدا مقسومه على هاد القيمه هادي مقسومه على زي 2 بلس زي 3 ياك. هذا اللي جبنا لهنا تعطينا ناقص اي 1 زي 3 وغادي نقسمو على هاد القيمه هادي هي زي 2 بلس زي 3. دونك سي سامبلومون هذا هو حنا لقينا التعبير ديالنا ها اي 1 ها اي 2 ها اي 2 ها اي 1 ها اي 1 ها في 2 ها في 2 صافي. دونك سي بيان حنا لقينا التعبير ديالنا. دونك هنايا هذه هي شنو قلنا نكتبو هنا قلنا هذه هي اش 11 11 لانها هي اللي مضروبه في اي 1 وهذه اش 12 سي بيان. هذه هي اللي مضروبه في في 2 هي اش 22 اش 22 وهذه اللي مضروبه في 1 هي اش 21. دونك لا ماتريس ديالنا كتولي لا ماتريس ديالنا لقينا شكون هي. دونك سي غتلقاو ان زي 1 و اي 1 فاش كتبان هاد البارتي ديال لا ماتريس سي بيان كتبان ها كتساوي لنا هنايا سي بيان. الوغ اش كتساوي لنا هاد اش واحد واحد تكون طويله شويه. هذا غنحطو اش واحد واحد هنا شكون هي اش واحد واحد هي زي 2 بلس زي 3 اش 1 اش 2 بلس اش 1 اش 2 اش 3 عفوا اش 3 بلس اش 3 اش 2 صافي. دونك سي بيان قدامها غتكون اش 12 12 اش 12. دونك اش 12 سي سامبلومون زي 3 زي 2 بلس زي 3 سي بيان. والاخرى هنايا غتعطينا واحد على زي 2 بلس زي 3 وهنا تعطينا عفوا هنا شنو حنا تبع هنايا هنا راه اش 21 هنايا اش 21 يعني ناقص زي 3 على زي 2 بلس زي 3 سي تري بيان. الوغ هنا شنو غتكون عندنا هنايا غتكون عندنا واحد على زي 2 بلس زي 3 سي تري بيان. الوغ هذه هي لا ماتريس ديالنا سي سامبلومون هذه هي لا ماتريس. نزيدو هنايا ما نساوهاش هذه فوا اش فوا بدالة تساوي بدلالة اي 1 و في 1 و في 2 اي 1 و في 2 هذه هي لا ماتريس. الوغ هذا هو بالنسبة للميثود الأولى صافي. نديرو دابا بالنسبة للميثود الجوجة عقلو على هاد النتيجة هادي ونشوفو واش غنلقاو نفس النتيجة صافي. الوغ دابا نمحيو هادشي نمحيو هادشي ديالنا ونديرو لا ميثود الأخرى. دونك نتا المهم نتا خدم بلا ميثود اللي بغيتي. الا ما خرجتك هاد لا ميثود وخدم بلا ميثود اخرى صافي. دونك نتا اللي بغيتي تطبق لا ميثود اللي بغيتي خدم بها. المهم حنايا كنقولك الا ما خرجتك واحد الميثود جات صعيبه كدير ميثود اخرى كتخرج من الكويسه فهمتي. ما تبقاش الامل كتبقى ميثود اخرى. دونك سي بيان لا ميثود الجوجه كما كنعرفو كنديرو واحد الاختبار سي بيان. كندير واحد الاختبار لي بون دو اونتري و لي بون دو سورتي سي تري بيان. لو بون دو سورتي غندير واحد الفيل الكتريك يعني غادي نعتبرو واحد في 2 ايكال 0 دونك نعتبرو في 2 ايكال 0. هذا هو الاختبار الاول اللي غنديرو غنعتبرو في 2 ايكال 0. هذا هو لا تيست بروميير. دونك في 2 اذا كان 0 دونك هذا غادي يمشي لنا ل 0 ياك. بحال تبقى لنا هاد القيمه هادي نقدروا نجبدو اش 11 11 اش 11 كتساوي لنا في 1 على اي 1 ياك. اي غادي نقدروا نجبدو اخر هذه مشات لنا ل 0 نقدروا نجبدو غتبقى لنا هاد القيمه هادي نقدروا نجبدو اش 21 اش 21 شحال كتساوي لنا اي 2 مقسومه على اي 1 فهمت. دونك هنايا كما كنلاحظوا اننا نقدروا نجبدو اش 21 اش 22. الاختبار الاول الاختبار خاصنا نرسمو باش نعرفو نحددو المعادلات اللي غنخدمو عليهم صافي. هذا هو زي 2 دونك كنعاودو ديك الشيء كتبنا هنايا زي 3 ياك. دونك هنايا زي 1
اكسيتيرا. دونك سي بيان. الاختبار الاول اللي قلنا كنديرو واحد التيست هنا، كنديرو واحد الفيل الكتريك. دونك هنايا هذا كيتسمى فيل الكتريك. دونك في 2 ايكال في، يعني ان لو طونسيون ديال واحد الفيل الكتريك، واحد السيل كيكون كيساوي لنا الطونسيون ديالو كيكون كيساوي بزاف. سي بيان. هذا هو التيست الاول اللي عندنا. سي بيان. الوغ اي 2 اصبح اي 2. دونك هنايا دونك المعادلات اللي جبدوهم كتبوهم هنايا باش تخدموا عليهم. سي بيان. غادي نشوفوا لاماين هنايا في 2. سي بيان. الوغ في عفوا ماشي في هنايا لي بون دو اونتري كتكون في صافي. هنا ما تبدلو والو في لاماين صافي. لاماين تكون في كتساوي لنا اي نديرو هكا اي زائد بلس اي بلس اي 2 زائد 3 ياك بعدا ما تبدل والو في هاد لاماين هادي. لاماين الجوجة هادي تبدل. دونك في 2 اللي قلنا كتساوي لنا 0 هادي راه في 2 كتساوي يعني صفر كتساوي زيد 2 اي 2 بلس اي 1 بلس اي 2 زيد 3 تري بيان. دونك هاد جوج معادلات تبقاو خدامين بهم. دونك باش القواعد تاعها بهاد كيف. الوغ غنبداو بأول حاجة غنسميو هادي نسميوها اولا ماشي اخر نسميو هادي ايكواسيون مجمع وهادي ايكواسيون مجمع صافي نخدمو بيها. سي الوغ في ايكواسيون مجمع ايكواسيون جوج نجمات باش نخدمو. دونك هنايا لان عندنا اي 2 ها هي اي 2 وها هي اي 1. دونك نقدرو نجبدو اش 21. انت كتلاحظ خاصك واحد التعبير باي 2 اي 1 واش كاين ها هو ما تعوض ما والو. ها اي 2 ها اي 1. دونك كنجبدو اي 2 اون فونكسيون اي 1 ولا اي 1 اون فونكسيون اي 2 اللي بغيتي ديرها. دونك غنخدمو ب ايكواسيون جوج نجمات. ايكواسيون جوج نجمات غادي نشروها معايا. عطاتينا اش عطاتينا زيد جوج اي جوج. الوغ غنشروها هادي عطاتينا زائد زيد 3 اي 1 زائد زيد 3 اي 2 ياك بعدا هادي كتساوي لنا 0. صافي. حنا بغينا اي 2 غنعملو ب اي 2. دونك كتولي لنا اي 2 عامله زيد 2 بلس زيد 3 ها زائد زيد 3 اي 1 كتساوي لنا 0. صافي. دونك دابا اللي بغيتي الا بغيتي اي 1 اون فونكسيون اي 2 كنجبدوها. الا بغيتي اي 2 فونكسيون اي 1 نجبدوها. حنا نجبدو اي 2 فونكسيون اي 1 صافي. اي 2 شحال كتساوي لنا؟ دونك اي 2 شحال كتساوي لنا؟ اي 2 الا جبنا هذا لهنا تعطينا الناقص زيد 3 عامله زيد 2 بلس زيد 3 ياك بعدا اي 1 صافي. هذا جبناه لهنا عطانا موان زيد 3 اي 1 وقسمنا على هاد القيمه. فهمتي. دونك دابا نقدروا نجبدوا اش 21 صافي. دونك هنايا دونك اش 21 اللي كيساوي لنا اي 2 مقسومه على اي 1 كيساوي اي 2 في غاها انا نعوضوها على القيمه هذه زيد 3 على زيد 2 بلس زيد 3 اي 1 مقسومه على اي 1. دونك هذه القيمه هذه دونك كتبقى لنا ناقص زيد 3 زيد 2 بلس زيد 3 صافي. هنا ما غلطناش في حاجه باش نعاودو شي فيديوهات ثانيين نبقاو معاودين الفيديو. سي بيان. دونك سي تري بيان. الوغ دابا نعاودو نشوفو اشنو نقدرو نجبدو. دابا جبدنا اش 21 عطاتنا هاد القيمه عقلوا عليها. دونك دابا نجبدو اش 11. اش 11 وهي واحد المعادله ما بين في 1 و اي 1 صافي. ها هي في 1 و اي 1 كنشوفو في راه في 1 ها هي في 1 ها هي اي 1 اي 1 عندنا اي 2 اي 2 خاصنا نعوضوه في 1 ولا في 1 ولا اي 1 صافي. هاد اي 2 هادي كما كنلاحظوا ان اي 2 كتساوي لنا هاد القيمه ها هي اي 2 نحتاجو هاد الاوبراسيون هادي. الوغ ها هي اي 2 شحال كتساوي لنا؟ دونك كنجيو حنايا في المعادله اي 3 نسميوها اي 3 نجمه اللي سميناها نجمه. دونك كتولي لنا في 1 كتساوي لنا اي 1 بغينا اي 1 زيد 1 سي تري بيان ياك زائد اي 1 زائد اي 1 بلس اي 2 اي 2 في الراه هي هادي غنعوضوها بهادي يعني تعطينا موان زيد 3 زيد 2 بلس زيد 3 اي 1 تري بيان صافي. كلشي فاش زيد 3
الوغ هنا نقدرو نعملو ب اي ان، ها انت اي ان اي ان اي ان عمل بكلشي اي ان. شحال غتعطينا؟ غتعطينا اي ان عامل شنو؟ دونك هنايا غتبقى لنا زيد ان، ها هي زيد ان، هنايا ها هي زيد 3 ضربها هنايا تبقى لنا بلوس زيد 3 ياك. دونك وهادي ضربها هنايا موان زيد 3 او كاري، لأن زيد 3 ضربنا هنايا زيد 2 بلوس زيد 3 صافي. هادشي كامل طيب. دونك حنا لقينا التعبير ديال نقدروا نوحدوا المقام هنايا كيما درنا في البارتي اللي فاتت، نوحدوا المقام. الوغ عطينا زيد 2 بلوس زيد 3 غنشرو زيد 1 زيد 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 1 زيد 2 زيد 1 زيد 3 بلوس زيد 1 زيد 3 عاود نزيد 3 زيد 2 بلوس زيد 3 زيد 2 زيد 3 زيد 3 بلوس زيد 3 موان زيد 3 او كاري او كاري. دونك مشات هادي معايا صافي. زيد 3 زيد 3 تعطينا زيد 3 او كاري زيد 3 لاقي زيد 3 او كاري زيد 3 او كاري اللي درنا هنايا اللي 3 صافي مشات. دونك بقى لنا التعبير هذا. دوك غنروبلاسيو هنايا صافي وحدنا المقام واحد يعطيكم هاد القيمة. زعما المقام ناخذ هادشي زيد 2 بلوس زيد 3 لأن طولنا شوية في هاد الكور هذا في هاد ليكزارسيس. دونك لأن طول مثلا ما ندير زيد 1 زيد 3 بلوس زيد 3 زيد 2 صافي. الوغ حنا اش بغينا نوصلو؟ حنا ها هي في ان فونكسيون اي ان، حنا بغينا في ان مقسوم على اي ان. دونك هاد اي ان نجيبوها لهنايا صافي. ها هي في ان كتساوي لنا اي ان فوا هادشي، هاد اي ان نجيبوها لتحت هنايا. دونك هنايا حنا بغينا اش 11 11 اش 11 11 كيساوي في ان مقسوم على اي ان ياك. حنا كتساوي هاد في ان اي ان نحطوها هنايا مقسوم على 11 تبقى هاد القيمة هادي كتساوي لنا زيد 1 زيد 2 بلوس زيد 1 زيد 3 بلوس زيد 3 زيد 2 ياك مقسوم على زيد 2 بلوس زيد 3. حنا لقينا قيمة ديال اش 11 11. دونك سي بيان دابا لقينا جوج قيم سي بيان اش 11 11 و اش 21. الوغ سي بيان هو هادشي. الوغ نكتبوهم هنا دابا مكتبتهاش في البلاصة. دونك خاصنا نكتبوهم هنا باش نبقاو عاقلين. اش قلنا اش 11 11 كتساوي لنا القيمة كتساوي لنا زيد 1 زيد 2 بلوس زيد 1 زيد 3 بلوس زيد 3 زيد 2 زيد 3 زيد 2 مقسومة على زيد 2 بلوس زيد 3 زيد 2 بلوس زيد 3 سي بيان. دونك هنا اش 21 اش 21 شحال كيساوي لنا؟ اش 21 21 في اش 21 ها هي اش 21 كتساوي لنا ناقص زيد 3 على زيد 2 بلوس زيد 3 سي بيان. الوغ نديرو التيست لاخر باش نجبدو اش 22 و اش باش نجبدو اش 22 و اش 12. يلاه نحيو هادشي كامل لأن هادشي منحتاجوش في التيست لاخر لأن كنردوه كيما كان. هاد هدا كنردوه كيما كان، هذا كنردوه كيما كان وكنديرو لا تيست ديالنا في لا بورن دو اونطري. لي بورن دو اونطري اشنو كنديرو في لي بورن دو اونطري؟ كندير هنايا واحد الفيل الكتريك واحد لو كورون اي واحد الفيل الكتريك يعني اي 2 كيساوي لنا 0. دونك اي 2 الا كتساوي لنا 0 هذا يدخل يعني القيمة ديالها تكون 0. دونك يتسمح هادشي كامل يتسمح. دونك هادشي تولي لنا كتابة على هاد الشكل هذا. دونك هادشي خاصكم تركزو عليه. دونك هنايا اي ان عفوا اي ان لا تيست ديالنا درنا ان اي ان ايكال 0 يعني هاد اي ان ايكال 0 يعني هاد القيم كيمشيو صافي. كتبقى لنا هنايا في 1 وهنايا في 2 سي تري بيان. هاد اي 2 هي اللي كدوز هنايا اي 2 صافي. اي 2 هي اللي كدوز راه شحال من واحد كيدير هنايا اي 1 بلس اي 2 ركزوا مع هادي راه شحال من واحد كيغلط هنايا. دونك ها هو لا شيما ديالنا رسمناها. دونك نخدموا عليها عادي داكشي صافي. الوغ دابا نجبدو المعادلات اللي عندنا جوج معادلات صافي اللي كنقدروا نجبدو هنايا. الوغ المعادله الاولى هي ان في 1 شحال كتساوي لنا في 1 كتساوي لنا اي 2 فوا اي 2 فوا زد 3 كاينه ولا ما كايناش صافي. والمعادله الجوله هي لا ضمان هنايا شنو معايا هنا في 2 شحال كتساوي في 2 شحال كتساوي هذه راه اون سيري يعني في 2 بلس في 3 في 2 بلس في 3 هذه هي ار ايكيفالون فوا اي 2 اللي دايزه فينا صافي.
هادشي خاصكم تفهموا. زد 2 بلس زد 3 اي 2 صافي. درنا بحال قلتي زد ايكيفالون، درنا زد اذا درنا زد ايكيفالون اي 2 راه كيبقى اي 2، دونك الفيديو كتساوي اي 2 زد ايكيفالون كتساوي لنا زد 2 بلس زد 3. تري بيان. دونك جوج معادلات هنايا، دونك هذه سميوها ايطوال وهذه دو ايطوال باش هذه جمع وهذه جوج جمع صافي. الوغ شو بعد هنا اي 1 ايكال 0، دونك هذا يمشي ل 0، يعني نقدروا نجبدوا اش 12 كتساوي في 1 على في 2 ياك، وهنايا ثاني اش هذا مشى ل 0 اي 1 كيساوي لنا 0، يعني نقدروا نجبدوا اش 22 كيساوي لنا اي 2 على في 2. سي تري بيان. الوغ دابا اش كنلاحظوا غير من الشوفه شنو كتلاحظ، ها انت اي 2 في 2 اي 2 في 2 ها هي اي 2 في 2 صافي، ها اي 2 وها في 2. سي تري بيان، يعني نخدموا بالجواب نجبدوا اش 22. دونك في المعادله اش 22 عندنا ها انت عندنا في 2 كتساوي هاد القيمه، دونك يعني اش 22 كتساوي لنا ها هي اي 2 غنعوضوها، ها هي اي 2 في 2 نعوضوها بهاد القيمه هادي نجمع صافي، غنعوضوها بهاد القيمه هادي غتعطينا زد 2 بلس زد 3 فوا اي 2. شي سامبلو هادي راه خرجت ديريكت صافي، في 2 نعوضوها هنايا ها هي اي 2 صافي. لا ما نديرو هكا، الوغ هنايا تمشي هادي مع هادي تبقى لنا 1 على زد 2 بلس زد 3. سي تري بيان، حنا جبنا اش 22 بكل سهوله. دابا نجبدو اش 12 صافي. اش 12 كنشوفو نجبدو اي 1 en fonction اي 2 ولا اي 2 en fonction في 1 en fonction في 2 ولا في 2 en fonction في 1. الوغ شنو كنلاحظوا هاد في 1 وهاد في 2 سي بيان، دونك هنا نقدروا نجبدو اي 2. اي 2 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا في 2 ولا اي 1 اللي بغيتي نتايا، ولا اي 2. هذا اي 2 شحال كتساوي؟ كتساوي في 1 على في 2 اللي بغيتي نخدموها خدموها جبد لك صافي. الوغ قلنا ان اي 2 اي 2 شحال كتساوي لنا؟ اي 2 شحال كتساوي اي 2 هنايا؟ كتساوي في 1 على في 3 ياك، هذه بالنسبه للاطوال. احنا جبنا اي 2 صافي. دونك في المعادله جوج الجمال، دونك بلاصه اي 2 نعوضوها هاد القيمه، بلاصه هاد اي 2 نعوضوها هاد القيمه، غتولي عندنا في 2 كتساوي في 2 بلس في 3 غتحاسيني دابا صافي. اي 2 نعوضوها بهاد القيمه هادي في 1 على في 3 احنا جبنا، دونك احنا جبنا في 2 اون فونكسيون في 1 صافي. دونك نعوضوها هنايا، دونك اش 12 كتساوي لنا في 1 نحطوها في 1 دونك مقسومه على في 2، في 2 هي مقسومه على القيمه كامله، مقسومه على زد 2 بلس زد 3 مقسومه على زد 3 ياك بعدا في 1 ياك، هاد في 1 تمشي مع في 1 دونك شحال هاد زد 3 يعني غتطلع بالفوق هاد زد 3 غتولي زد 3 على زد 2 بلس زد 3. دونك حنا جبنا اش 12 دونك سي سامبلومون اللي نعوضو هنايا. الوغ اش 12 قلنا انها كتساوي لنا زد 3 على زد 2 بلس زد 3 و اش اخر اش 22 لقيناها كتساوي 1 على زد 2 بلس زد 3. الوغ حنا عطينا لا ماتريس ديالنا بميثود دوزيام. اي بيان الوغ ايوا هادشي كاين شي غلط هنا. الوغ غادي نديرو دابا شيما ايكيفالون. شيما ايكيفالون سي سامبلومون نرسمو ليكواسيون اللي عندنا بجوج باش ما نغلطوش. في 1 بدلالة اي 1 و في 2 يعني اش 11 اي 1 بلس اش 12 في 2 ياك بعدا، وعندنا اي 1 اي 2 بوان اي 2 اون فونكسيون. هادشي خاص تكون محفوظ مضبوط مزيان. 21 اي 1 وهنايا اش 22 في 2 اي 1 اي 1 في 2 في 2 صافي هي هاديك. دونك دابا نرسمو لا شيما ديالنا. شوف انت باش تحط المعادله ما تحطلوش اش 11 حط له القيمه ديال اش 11 حط له هذه هنايا. دابا حنا هادشي باش يكفينا البلاصه وصافي صافي. دونك كتحط له دابا لا شيما ديال، دونك هنا لي بون دو اونطري، لي بون دو اونطري كما كنشوفو كتكون من اي 1 و في 1. اول حاجه هادشي كنعرفو
في ان سي بيان. شو معايا في عباره على طونسيون الا كان كيساوي لنا جوج حاجات، يعني هاد جوج حاجات كيكونوا اون سيري. اول حاجه جوج حاجات كيكونوا اون سيري. عندنا اي ان في اش 11 11، يعني غتكون هنا عباره على اش 11 القيمه ديال اش 11، هذا القيمه ديال اش 11. هنا ما تحطش اش 11 حتى القيمه كامله صافي. هنايا تحط زيد 1 زيد 2 بلس زيد 1 زيد 3 بلس زيد 3 زيد 2 مقسومه على زيد 2 بلس زيد 3. القيمه ديال اش 11 هاد القيمه حطها له. سي بيان نكملوا. قلنا ان هادو عباره على اون سيري صافي. سي بيان. شو معايا هذا حطيناها هو نحطو هذا اش عندنا هنا في 2. في 2 ما عندناش هنا، عندنا القيمه هنا، يعني هذا عباره على سورس صافي. عباره على سورس ما عرفتش واش ديال كورون ولا ديال طونسيون صافي. عباره على سورس بما انه مضروب في 2 يعني عباره على سورس دو طونسيون كيعطينا الطونسيون. يعني عطينا في 2 يعني هذا يعطينا هذا اي ان كيعطينا الطونسيون صافي. هذا في 2 كتساوي لنا طونسيون زائد طونسيون ماشي كورون زائد كورون، يعني هذا كيعطينا طونسيون. سي تري بيان. يعني هذا عباره على سورس دو طونسيون كيكون الشكل ديالو هكا، والقيمه ديالو سي سامبلومون هي هذه، هي في 2 في 2 فوا اش 12. اش 12 هي زد 3 على زد 2 بلس زد 3 صافي. دونك هنايا نكملو الرسم ديالنا. هنا نشوفو لي بون دو سورتي، لي بون دو سورتي اي 2 وهنايا شنو في 2. سي بيان. اشنو اول حاجه كنعرفو ان اي 2 كورون، يعني هاد جوج حاجات كيكونوا اون باراليل، هاد الكورون زائد هاد الكورون كيكونوا اون باراليل ياك، لانه كيدخلوا في واحد النو. ها هي النو، دونك هاد النو كينقسموا جوج حاجات. الوغ الاولى هي اللي فيها في 2 هي هادي اش 22. اش 22 فين راه اش 22 هي هادي، هي 1 على زيد 2 زائد زيد 3 فاش في في 2. سي تري بيان. دونك هذا كيساوي المقلوب ديال هاد الشيء اللي عندنا هنايا، يعني كتساوي زيد 2 بلس زيد 3. القيمه ديال هذا ياك المقلوب راه شحناها، لان لا طونسيون خاصها تساوي هذا في هذا، هي ضربتي هذا في هذا تعطيك زيد 2 تعطيك لا طونسيون. سي تري بيان. نكملوا الشرح ديالنا. دونك لا كورون مشاو هذا مشى ياك مشى هذا، دونك كيبقى كيبقى اي 1 فوا اش 21. اش 21 فين راه هي هذه، يعني هاد لا كورون جوج هي اي 1 ناقص زيد 3 على زيد 2 بلس زيد 3 ياك. هذا عباره على كورون ياك بعدا، حيت قلنا كورون زائد كورون كيعطينا كورون صافي، يعني انه كيعطينا كورون، يعني هذا عباره على كورون. اول حاجه كنعرفوا ان هذا عباره على كورون. ثاني حاجه ان اي ام ما عندناش في هذا البارتي، عندنا في هذه الجهه، يعني هذا عباره على سورس دو كورون صافي. سورس دو كورون يعني سورس دو كورون كيكون الشكل ديالو واحد السورس كيعطينا كورون صافي. راه كاين الاشكال بزاف، المهم هي سورس دو كورون فيه ثلاثه الاشكال، سورس دو طونسيون فيه ثلاثه الاشكال. خاصك تعرفوا على حسب الطرق راه يقرب لهم الذكاء كيرمزو، كاين ثلاثه د الرموز تشوف على حسب البروفيل شنو كيرمزو. دونك سي سامبلومون هي لا شيما ديالنا، وهذه القيمه ديالها راه قلناها، القيمه ديالها هي اي 1 فوا ناقص زد 3 زد 2 بلس زد 3 ياك، هي هذه اي 1 اش 21 و اش 21 هي. دونك حنا رسمنا لا شيما ايكيفالون ديالنا. الو نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للماتريس الاخيره. نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، ماتريس دو طون.